متابعي قناة الحدث الكرام، نقلا عن موقع اليوم السابع. توفى يوم الأربعاء عريس جديد من محافظة كفر الشيخ. العريس يدعى شادي أبو زيد، كان يستعد لخطبته اليوم الجمعة. توفى شادي أثناء شرائه الذهب في محل الصاغة، بعد أن اختار الشبكة الذهب لخطيبته في المحل. لم يكن متوفرا داخل المحل الدبل الفضة، فاقترح أحد العاملين بالمحل إحضار الدبل من محل مجاور. ونقلا عن أصدقاء شادي أن شادي كان يشعر بالإعياء، فطلب تأجيل هذه الدبلة لموعد آخر، ولكنهم ألحوا عليه أن الموضوع لن يستغرق وقتا طويلا. في هذه الأثناء دخل شادي دورة المياه لغسل وجهه. عند خروجه من دورة المياه سقط شادي على الأرض مغشيا عليه. هرعوا به إلى أحد الأطباء الذي نصحهم بالتوجه إلى مستشفى الحمول المركزي. عند وصول شادي إلى المستشفى بعد إجراء المستشفى لعمليات الإنعاش، أبلغتهم للأسف أن شادي انتقل إلى الرفيق الأعلى. نسأل الله له الرحمة، ونسأل لأهله الصبر والسلوان.